Bonsoir tout le monde, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. صحة فطوركم, j'espère que فطرتوا مليح. انا اليوم جيتكم ب une idée, يعني une petite entrée جوزو بها رمضان, حاجة باردة وخفيفة وما تضرش. Alors واش نسحقو كامل؟ نسحقو fromage blanc, شوية زبده, توم, ملح, yaourt nature, نعناع يابس و bien sûr الخيار. الخيار نقطعوه هكذا des rondelles. واش راني حندير؟ نحكم ال fromage blanc ديالي, نخلطو مع ال yaourt nature تاعي, نخلطو ب la fourchette ولا bon la quantité, يعني ça dépend شحال راكم حابين ديرو. باينة بلي تزيدو les mesures تاع كلش, يعني c'est pas des mesures fixes هادوما, يعني عينك ميزانك. Voilà, genre ال fromage وال yaourt لازم يكونوا la même quantité هكذاك à peu près. المهم عينكم هي ميزانكم. نخلطهم بال batteur. بعد واش حندير؟ راني حندوب بالزبده, de préférence الزبدة, ما ديروش margarine, mais تقدروا ديروا تاني مارغرين. ونزيد ندير الثوم هذاك والملح، يعني نسخنهم في الزيت، شغل نخلي حتى تذوب هذيك الزبدة ديالي، ونرمي directement نخلطهم في le mélange تاعي، ونزيد نعناع اليابس تاني ونخلطهم تاني. ومن بعد واش حندير؟ حندير هاد le mélange congélateur، يعني باش يبرد يشد روحو، باش نقدر نديرو في la pochette à douille. هنا après ما خرجتو بال congélateur نعمر la pochette à douille ديالي. واش نحكي لكم؟ هادية c'est une entrée facile وبارده وخفيفة وتاني présentable بزاف، شغل كي تحطيها شغل la classe، شغل بزاف شابه، شغل surtout كي يجوك ضياف ولا هكذا، زعما شغل شوية لا شغل هايلة باش تعجبني بزاف. المهم انا تعجبني، voilà, j'espère que نتوما تاني تعجبكم، parce que c'est une petite idée, genre en même temps ناكلوها بنينه، même temps شابه تعمر العين وتشبح الطابله ب les couleurs هادوك، genre le vert, le blanc, la décoration. انا درت العكري، شوية عكري وورقة تاع نعناع، يعني نص ورقة تاع نعناع. المهم j'espère que تعجبكم هاد la vidéo. À la prochaine vidéo ان شاء الله. تهلاو في روحتيكم وصحة سحوركم، بقاو على خير.